عليكم خوتي، دائما في قناة خوكم ناصر تي في مع محلات تاع صفصافه اللي خوتي هنا البيع بالجملة والتجزئه، وكاين كل مستلزمات الحيوانات بكل انواعها، quel que soit البحرية ولا البريه. رانا مع خونا لهنايا مونستر اكواريوم. خوتي هذا محل normal جديد هكذا خويا، ما شاء الله، يعني اللي خاص بالاسماك فقط، ما كاش حاجة واحدة اخرى. mais راح نشوفوا ان شاء الله سلعه محبي الاسماك الزينة كاينه هكذايا. كل ما يقوى الخير كل ما ان شاء الله يقوى الغاشي. عندنا انواع مع خونا لهنا، خونا لهنا كاين البيع يا اخي جملة و détail هكذا، جملة و détail، جملة و détail. donc كيما هادو اللي منا tropical، tropical هكذا صح. كاين danio orange، danio rose، néon noir، les guppies، nettoyeur pleco. الله يبارك. شوفوا ال nettoyeur les escargots هادو ثاني، c'est des nettoyeurs. Otocinclus، Otocinclus و nettoyeur normalement. هذا nettoyeur، هذا ما يكبرش بزاف، يديروه في les bacs plantés aquascaping. ما شاء الله خوتي. بالمناسبة الناس يعني اللي تبيع الاسماك ولا يعني عندهم خبره كامل، ماشي هكذاك برك، ماشي يجي يبيع الاسماك وما يعرف والو. يعني الحمد لله يعطي لكم نصائح توجيهات. بالك انت مبتدئ في ال domaine، يعني قال شري هذه démarrer بهذه ولا، يعني الحمد لله même les aquariums شابين بزاف ما شاء الله، الله يبارك، حاجة قوة. نروحوا لهادو من لهنايا، هادو كبار شوية خاوتي. هادو agressifs، هادو c'est افريكا مالاوي، lac مالاوي. صحيح خويا. والسومه هكذا شحال خونا؟ السومه كيما نقول لك الاسعار في متناول الجميع. كيما هذا راه promotion، promotion يدير 50000، 50000، 500 دينار. هو شحال كان يدير؟ 500 دينار كان يدير 650 دينار، 650 يعني ناقصه 15000 خوتي، 150 دينار. وخونا اللي يجي يشري بالجملة يعني راح تكون سوا ناقصه، جملة ناقصه، ناقصه يعني خوتي. اذا الناس اللي تشري بالجملة السعر راح يكون هابط par rapport للسعر اللي كنتوا تسمعوا فيه. اذا هنا كاين des poissons semi-agressifs، semi-agressifs وشابين بزاف خوتي هادو، ما شغل rapide وشابين، كيما les Sumatra، polar blue، زيفو. ça fait plaisir. والسومه toujours هنايا هكذا شحال؟ السومه هنايا عندنا ال gourami bleu هذا يدير 350 دينار، 350 دينار يعني 35000. عندنا هذا يدير 300 دينار، 300 دينار. هذا اللي راه بلي مزرقط هكذايا. عندنا السومطرا هادو يديروا 250 دينار، 250 دينار، 25. عندنا ال cochonneus هذايا يدير 350 دينار. ما شاء الله خاوتي، c'est des prix يعني raisonnables. عندنا الزيفو هذا يدير 250 دينار، 250 دينار. الله يبارك، c'est des prix يعني حاجة خفيفة ماشي بزاف. 25000 خاوتي يحتاجوها paquet دخان ولا اذا حاجة كيما هذه راح تستمتع بها في الدار. عندنا هادو منا tropical، black molly، هذا black leer molly ولا les guppies. Les guppies يديروا 15000 ال couple، 15000 ال couple. Les blacks يديروا 20000 couple، 20000 couple يعني 10000 الواحد. وهادو يولدوا عادي خونا، يولدوا هادو يعطوا les ovovivipares، يعني يتلقحوا direct، يتلقحوا direct. صح صح. والاخرين راهم يحطوا بيض هكذا ويخرجوا. اذا هادو ما حوت direct، هذا تلقحوا تا direct. Les ovovivipares. من عندنا les néons، les néons bleus، les néons bleus خاوتي هادو ما قال في الظلمة يشعلوا هكذا يا اخي، هكذا يبانوا شغل في الظلمة. يديروا 150 دينار، 150 دينار خوتي 15000. عندنا ال nez rouge هذا عنده مده ما دخلش، عنده le nez ديالو، le nez تاعو روج الله، هذا كيدير 250 دينار، 250 دينار. يعني الاسعار في متناول. لا لا الحمد لله، ان شاء الله يزوروا المحل هكذايا خوتي. قلت لكم الاسعار détail والجملة راح تختلف، عنده les modèles وان شاء الله راح يوسع الحال كذلك وين يجيبوا لنا des modèles. ال piranha خونا كيفاش؟ piranha حنا الموديل اللي نجيبوه famille تاع piranha، la famille، la famille يعني vrai piranha نعيطوا له pacu. صح صح، presque la même famille. Parce que علاش fois درت فيديو يعني درت لهم ال piranha يعني كاع عجبهم الحال، كاين محبين تاعها. عندنا هادو ما خاوتي يجوا هذاك ال mangrove هكذايا، هادو يجوا داخل les aquariums ولا؟ هذا ال mangrove تاع يديروا داخل les aquariums. كاين même la roche volcanique هذه pouzzolane. صح خاوتي، هذه ياسي حاجة اللي خرجت من ال volcan. هادو ما ثاني داخل les bactériens meilleur support les bactéries. راك خاوتي شوفوا هادو العفايس اللي يتحطوهم داخل les aquariums، حاجة spéciale وشابه. يعني هادو ما اللي راح تزينوا بهم. Les aquariums، عندنا الاسماك هذوما لي يجي هذوما à l'aise وحدهم، يعني ديروهم في اكواريوم صغيرة ولا راح يعيشوا لك، شابه بزاف كذلك. هذه شحال السعر تاعها؟ هذا كاين تاع 400 دينار وكاين تاع 450. هذه خاوتي 400 دينار، يعني 40000 ولا 45000. يجي مقطع هذا crown. هذا يشبه كاين queue d'ivoire، هذا يدير 450. 450 دينار خاوتي، ça fait plaisir. ان شاء الله كذلك تتوسع الحالة نزيدو نجي نديرو فيديو خاوتي. كاين المأكولات، كاينين خاوتي كامل المأكولات تاع اسماك خاوتي، les accessoires، les moteurs، les filtres، كلش. يعني اسمح لي خويا، بارك الله عليك، صح هكذايا. خاوتي نباتات طبيعيه، نباتات طبيعية كذلك خاوتي. هنايا شغل هذا ياسيل النبات اللي يديروه في داخل les aquariums، وقال لي هنا surtout les تاع ال couplage، يعني باش يتخباو تما للفروخات تاعهم، يتخباو فيهم. صحيح، بارك الله فيك خوكم ناصر، يعني بدا يعرف شوية الاسماك الله يبارك. خوتي عندنا les moules، هادو c'est des moules يعني حيين هكذا قلنا. Les moules anodontes. Anodontes عندهم capacité تاع filtration jusqu'à 50 litres par jour. الله يبارك، الله يبارك. عندنا اسماك صغار بزاف خوتي، هنا ماهمش يبانو يعني حاجة صغيرة بزاف. عندنا هادو شابين كذلك، هادوما ما شاء الله. وهادوما je pense c'est classique، يعني اللي يشوفوهم حاجة اللي يعني في n'importe quel محل راح نلقاوهم، ماشي كيما. وهادوما اللي شفتوهم دوكا خاوتي شاب، هادو شابين بزاف، هادو يعيشوا يعني بلا فيتر بلا والو، يعني ديرها في الماء وتبدل لها. Normal، هي من الاحسن دير لها فيتر، من الاحسن فيتر، يعني ما تعياش مع l'entretien تاعها. صح، sinon بال filtre. وشنو شابين خاوتي، عندنا في الروج، عندنا في ال bleu، شغل رايحين لل rose، عندنا في ال noir، c'est des couleurs ما شاء الله خوتي. اذا عطيت لكم نظره على المحل هدايا، دائما والله ننصحكم زوروا صفصافه، لان عندكم واش راح تشوفوا، كاين بزاف عفايس راح ديكوفريوهم في المحلات. اذا نشوفوا خونا يعطينا الرقم تاعو هكذايا اللي intéressé يتصل به. قول لي الرقم تاعك خونا العزيز. 045 045 72 72 88 88 60 60. خوتي سي ذكرني بالاسم. اسامه. اسامة من المحل موستر اكواريوم. موست اكواريوم لوكال. عندكم page فيسبوك خاوتي، عنده موست اكواريوم لوكال، يعني عنده page في الفيسبوك اللي يحب يعني يضرب طله يشوف محبي طيور الاب، المحبي الاسماك الزينة سمحوا لي. اذا يقول لكم مرحبا بكم خويا، يعطيك الصحة وبارك الله فيك ونشوفوك. الله يسلمك خويا، حنا ça fait plaisir لنا كذلك. السلام عليكم. صح.